عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. لأول مرة كيشاهد القناة أو كيشاهد الفيديو ما ينساش الاشتراك في القناة، يفعل زر الجرس ليوصلوا كل جديد، وما تنسوناش من اللايكات لأنهم اللايكات مهمين كيرفعوا لنا الفيديو. نتمنى لكم اللي كيشاهد الفيديو ما ينساناش من اللايك، واللي كيعجبوه بحال هاد الفيديوهات ما ينساش بارطاجيهم مع الاحباب والاصدقاء لتعم الفائدة. مجموعة من التنسيقات لملابس محجبات او غير محجبات، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. ستايلات اللي كيجوا زوينين وكيجوا انيقين، اللي كيعجبوهم بحال هاد التنسيقات اللي في الالوان اللي كيجوا زوينين، فساتين، سراويل، يعني مجموعة من التنسيقات اللي كنتمنى انها تنال اعجابكم. كما كتشوفوا كاين هاد الفستان في الكحل اللي كيجي حتى هو زوين، كاين هاد التنسيقه كما كتشوفوا حتى هي كتجي زوينة، كتشوفوا اللون ديالها، كتشوفوا التنسيقه بحال شي عايدة كتجي زوينة. كاين هاد التنسيقه مولي في هاد اللون كما كتشوفوا ستايل ديالها كيجي زوين. كاين هاد الموديل كما كتشوفوا حتى هو كيجي زوين. التنسيقات اللي كيكونوا زوين كيجوا انيقين. كاين هاد التنسيقه كما كتشوفوا في هاد الشكل اللي حتى هي في هاد الموديل كتجي حتى هي زوينة، الشكل ديالهم كيجوا زوينين كيجوا انيقين. كاين هاد الموديل ديال هاد التنسيقه حتى هي كما كتشوفوا، كاين هاد التنسيقه مولي حتى هي كما كتشوفوا كيجي ستايل ديالها زوين. كتشوفوا كاين هاد الفراشة اللي كتجي الستايل ديال هاد الموديل اللي كيجي واسع كيجي زوين. كاين هاد الفستان في الكحل كما كتشوفوا، كاين هاد الموديل في هاد اللون في الموف كيجي هاد التنسيقه زوينة حتى هي. كاين في هاد اللون الاصفر حتى هي كتجي زوينة. كاين هاد التنسيقه كما تشوفوا حتى هي كتجي زوينة. كاين هاد التنسيقه مولي كما تشوفوا في هاد اللون. التنسيقات اللي الصراحة كيجيو زوينين كيجيو انيقين لجميع الاذواق اللي كيعجبهم بحال هاد التنسيقات او بحال هاد الموديلات. كاين هاد الموديل مولي كما كتشوفوا حتى هو في هاد اللون، التنسيقه في هاد اللون مولي حتى كتجي زوينة. كاين هاد التنسيقه مولي في هاد اللون اللي في الالوان حتى هي ديالها كتجي زوينة في هاد اللون، في اللون مولي في الكري او في الزيتي اللي كيجي حتى هو زوين. كاين هاد التنسيقه مولي في هاد اللون الصراحة كيجيو الموديل ديالهم زوين كيجيو انيقين. لهاد الموديلات اللي كيعجبهم المحجبات او غير المحجبات اللي كيعجبهم بحال هاد الستايل او بحال هاد الموديلات كما كتشوفوا. كاين في هاد اللون مولي التنسيقات اللي كيجيو الصراحة زوينة كيجيو انيقين. نتمنى ان هاد التنسيقات ينالوا اعجابكم ونال اعجابكم هاد التشكيلة دي في هاد الفيديو. وما تنساوش اللي عجبكم الفيديو تبارطاجيوه مع الاحباب والاصدقاء، واللي اول مرة كيشاهد الفيديو او كيشاهد القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس يوصلك كل جديد ان شاء الله، لانهم ستايلات زوينين وكيكونوا انيقين هاد الموديلات. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كما كتشوفوا اللوينات ديالهم كيجيو زوينين كيجيو انيقين. الشكليه ديالهم كتجي انيقه في اللون والتنسيقه اللي كيكونوا متناسقين الالوان ديالهم. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد وموديلات جديدة.